إلا أن مع كثافة الهجمات وتعدد اتجاهاتها فقد وصل صاروخان باليستيين إلى قاعدة العديد القطرية، وطائرة مسيرة واحدة استهدفت أحدى رادارات الإنذار المبكر، وذلك دون أي خسائر بشرية. وتشدد وزارة الدفاع على أن القوات المسلحة القطرية تملك كامل القدرات والإمكانيات لحماية وصون سيادة الدولة وأراضيها، والتصدي بحزم لأي تهديد خارجي.